جايينكم بوصفة كنتاكي الدجاج، إنما رهيبة. بالأول راح أغسل الدجاجة، قطعتها ل8 قطع وبالسكين شرحتها من كذا جهة. منه بتتبل منيح ومنه بيساعد إنها تستوي أسرع. وهلأ بدي أحضر الخليط لحتى أحط فيه الدجاجة. رح نحتاج بالأول للتر ونص من الحليب. أنا حطيت حليب ناشف. لكل كوب مي راح أحط ملعقتين كبار من الحليب وضفت عليهم عصير ليمونة، وكمان ملعقة صغيرة ملح، نص ملعقة صغيرة فلفل أسود، ملعقة كبيرة من خليط البصل والثوم والزعتر. هاي الخلطة عندي جاهزة، فأنتوا استعملوا المتوفر عندكم. ملعقة صغيرة بابريكا، نص ملعقة صغيرة كركم. هاي كل المكونات راح أحركهم مع بعض، وراح أنزل قطع الدجاج أو بتركهم بالخليط لثاني يوم بالثلاجة. لازم يكونوا مغمورين بالسائل. ثاني يوم راح أحضر خليط الغربلة. راح أحتاج لكوب وربع طحين، عليهم نص كوب نشا الذرة أو الكورن فلاور أو الميزينة، بالإضافة لملعقة صغيرة من الملح، ربع ملعقة صغيرة من الشطة، ملعقة صغيرة زنجبيل، نص ملعقة صغيرة كمون، ملعقة صغيرة من البهارات السبعة. راح أحركهم سوا، وبهاي الأثناء راح أسخن الزيت على نار هادية لحتى يسخن معي. المفروض إني أشيل الدجاج من خلطة النقع ومباشرة أغربلها بخلطة الطحين، فأنا صفيتها، ما كان لازم عملت هيك. فأنتوا لا تصفوها لحتى يعطيها شكل الحراشة في المقرمشة لما نغربلها بالطحين ونقليها. بسبب إني صفيتها طلعت الطبقة كتير خفيفة. يا رب تكونوا فهمتوا علي. انتبهوا لطريقة الغربلة بالطحين، نغربلها 5 أو 6 مرات، وفي كل مرة بننفضها وبنحركها لحتى ينزل الطحين الزايد وبنرجع نغربلها. بعدها راح أحطها بالمي الباردة بس لثواني، وبرجعها للطحين مرة ثانية وبغربلها 4 مرات. لما سخن الزيت نزلت القطعة اللي غربلتها، وحاولوا ما تكثروا قطع الدجاج بالمقلاية لحتى ما يبرد معكم الزيت، وبرضه لا تعلوا الحرارة، خلوها أقل من النص بشوي. هلأ كيف ممكن تعرفوا إنه الزيت سخن معكم؟ فيكم تحطوا ملعقة خشب، لو شفتوا حواليها صار فقاعات بيكون سخن الزيت. أو ممكن تجربوا قطعة خبز صغيرة، أو لو عندكم ميزان وصلوا الحرارة ل180 مئوية. وممكن كمان تغطوا الطنجرة نص غطا لحتى تضمنوا إنهم يستووا من جوا. شايفين لونهم؟ بلش يصير ذهبي، فبنختبر استوائهم بواسطة شوكة أو عود الشواء. لو غزيتوها راح يبين معكم إنها استوت أو لأ. أو ممكن تعرفوا بميزان الحرارة، لما توصل درجة حرارتهم من جوا ل80 درجة بيكونوا استووا. وضروري نصفيهم من الزيت الزايد. لو صار في كلكع بالطحين نخلوه وكملوا. شايفين المنظر ما أحلاه؟ المنظر واللون كوم والطعم كوم تاني، مع إنه إحنا غلطنا شوي بالوصفة ولكن طلع كتير زاكي. ولهون بكون وصلت لنهاية الوصفة. بتمنى تكونوا استفدتوا وعرفتوا طريقة جديدة من طرق بروستة الدجاج. ولا تنسوا اللايك والشير والسبسكرايب، وكالعادة أي سؤال أو استفسار اكتبوا لنا تحت بالتعليقات حتى نرد عليكم. شكرا كتير لمتابعتكم، يعطيكم ألف عافية. ولو عندكم أي اقتراح لوصفات بتحبوا نعملكم إياها اكتبوا لنا تحت بالتعليقات.